أنصف يسون غير تمسير تيس نوساكين ظفر ديدين أنظر ذا شارع ديدين دي تمسير تاكين إذن هكا بسنفار ويسكرار إنه مسيزين كنو ثلومي ديال ما نبدو تمسير نسمكتاي دا سنفارنا ديك تيكزمتا نزود نسعى أفارس نوضريس أسكزايا مزراي دوكوار مودن واسع نخل تيكزين نوضريس أزول يودني وين غافا وكراو الصومال إذا فودين إتكراونا اسمكتين ايوا سكوان انا غادي سمكتين استمسيرت تنقاروت انخدم هيك سمكتين ذي تمسيرت يزرينا نوالا تمسيرت نتسفتيت امياك نتقرا ذو مياك نتيكروت مشا اسنت نوساكي كي الزوار ديال التزواره ناد بالليل ودا زولا يوم وضريس يدي غادي تمسلاين غافو كراو الصومال ذا فود يتكراونا عن نوع السري دي وكان الغار أدريسكي يوكل أكمل غازل هي كراون الصومال ذا فود يتكراونا كنتزرع من فكاد ثوقنا نمغراس نيلان بن جموعني وما إذا كتوسن كل كافر أو إذا كيخدمن خاطر يسمعوا السنة هنا داخل نوضريس هكا ظفرت دي أو ندغرا أدريس 7 سكواسن تيمس ورثنسين رصاص يقفضان الأرواح يتميرين أموزان أمير تنظيم ثدا داسفل إلمند نتيمونت ثم قراني نكشوم أرومي أمزيت إرنون أنفوفد إتمست ولاش تخريش في تمورتي إذن ورنغيلان إذن ولاش تواشورت ورتغفرارا المحنة الدقس نتديانين إدي تواجردن ذوك مزروين تقراولا من سموس نتمروين أو كوزنا ل 54 جالسين تقراو الصومال ذا شوت وقراوة من مين يديضرا ذا شو يديو هي نروح نكمل غاس الدار النظام اقراو الصومال سيميليت توفيرتي يتسودسن يغلثن تقراونا ذيك ثمرات القبايل تي ولايات تيسكراد اسم سنة مروين ذيك غوشتا يقيم بزاط وين سموس مروين سديس ذيك تدات نيفري وزلاقان ذيك واغير البقايت إمي ثمايا يعوز في الناس ومغرسة عمي رشدي مدوكانيس ذا عبدان رمضان يدفع بنتيكتين نو الجموعة يسمنا لد إقرا نتقراولا أكنا زرن عند صوضا ذوين إلاقا أثقن غير ستاث أزال نمراو نوسان نوثنين تمسلاين غافا لحالة تمورث دوم النوغ نيزيريين مقالة ثمهرسا تفرنسيستا غير تقارن تمليليتي لاد وجرد نسفسار يوم يسمان في غرغار في الصومال بفايدو ناغا ضربه الإيد قال دافا أو تمثال دي السلام غفواشو مسلاين يغلثن نتقراونا ذاك زولا نتمغري وين يغفيت وين ثمليت أما داين يشدن غار لحالة سرتيت ناغنو منو أسردسان ذيك صداغين إنجران أبريد أرف الفار تقراونا قال فردنا أذد نبدا كرا أسقم نيجن نسللي أغناو ليلان منقر ليلان إمي أرانت ذيقنا يسعان إلوغان دي صدفة فالطول الجزائر عف سديس نطلعين ومسمان تي ولايين يا ولايات سغلاينس ثمرة وراس ثلاثة ولايات منزوت ثمرة الوقفة نقسنطينة توليات السنات ثمرة القبايل توليات السكراد ثمرة البليدة توليات أوكوز ثمرة نوهران توليات سموس ثمرة نونزول أجيرين إديالان توليات تسديس ماشان الفلين نتزاير نزكا سلساسن تيجودا أو تشوفوت الزوار نرايا أنامور يتودمن داخل نتمورثا غفوين أردياسن سكبرا نتمورثا الزوار نرايا أسرتان غفرايا عسكرين أستعرف نكبر نتيرني نسللين أغناو منقال فلان ذا كبر
يسدوين تقراولا نسموس تمرويد أوكوز ذيك لوالني الطاسي قوالان ذا وزغينا ديلين وسيرم تيمونت اشكو ذو قلنا يغلن نشنقوا فرنسيس لان ذكيال تغمر نسعان الحاجة عسكري يجهل مشى إمغلسن ستيدت يشفان عبان رمضان العربي بالمهيدي زران تيمون انتلاقا أتيدي أشكو سعان تمغلي القايل غزدات كسبن تبغست كفحان استحرشي سولا ستيرين تمورت والحديثنا منو المغلين ذقلنا نيسا ذي الحرمة قولن ورحنيتن هذا دارن أكالن إيمولانيس هذا سرزان هذا درزان هذا قلو طمع قرانيت أو كذا البطل نشنقو إمهاز باش كي ضد ريسي وندورا نادية وجودي يدي توكسن سيت سغون تأس المال أطول ويسموص يدي فاند جيناير سيني جمال مراوتزا يدي توكسن سكسفتال ويس أوكوز نتمال إيه كليدنا ذوكي الراسيون اللي ويرسا فرن وخارة تجزي الوضرس ذيك تجزي الوضرس يمكن كرا نيستقسين أرايين دقس أشو يضران بملا سقسيا منزو أشو يضران بواسن سنة مروي الغوشت يجي مزان تويناس ديست مروي سموست مروي سوفتي السديس ويسين ذنوا إلا نغفو قارون ونجموعة ويسكران غروشو نيجما يصوض المسخسين المسستان ويس أوكوز ذيك لواني أمكي توالين يمذانن تيموننت مشا ذيك وسستان ويس موصا أش تولناو نوضريسا سفهمن تيريريتيك نا تيريريتي إيه ذوك سقتينا غادي نوالغا في سقسين يزرين اللي تكزين وضريس أكلين لا تريريت نتا زوانا دكواس نا 20 غوش نا سنة مروين غوش تيجي نتزان تويناس سموست مروين سديس يغردو مجموعة نوكراوا نصومام ذيك يفري نوزلاقن نبقاي نو منقر تعرف مؤتمر صومام ومنقار أقراوة نصومع ما كان سي ويسين أكن تزرام كان غدان ويقلان غافو قارون نس غافو قارون نبلي عبان رمضان إقلان غافو قارون نجموعة ما تسيري تيس كراد نزرب لي نجموعة كوريت وخدم مالا كان يفكن إقمار نس إيه ظفر ديدين وليت إقمار إغر صوضا سو نجموعة أقموضا منزو أسقم نيقن نسللي أغناو لا إلان إيمي أرانت ذيقن يسعان إلوغان ذي صورة خاطر ذاكي فذان تدسا نتقراولا فلاحوز تدسا سي صوضاف سلقوان لكن قاس تعرف القانون سلقوان سي صوضاف سي لوغان سلافيك دراك ماشي كان كا أمزيكا كنفدان ماشي أنا نوغال ذاغين فضل الجزائر يوكنا الفرصن تبني تادي زمير تسدون فضل الجزائر غاف سديس نتمناضين يوكن يدي ونستكسن يغلاني أدي زمير كنبلي ومستوى الولايات يكتا ولايات سغلي نسنا إلى ونغافو وقاروين نسا مشا ساعة داغين فلان يوكلا سيدي البنيت الجزائر وسكا سلساس نتيقدو دا يوك تسوقدود تيقدو دا يوك تسوقدود ومنقار ديمقراطية يوكلا سيدي تمغلي يلهاني وكلا ذونيس الجزائر نزكا نسعى غير أسزوار نراي أنمو نسعى غير أسزوار نراي أسلتان غفراي عسكري وكلا كنتظرام تمر ذاك يبقى كي يتسدو ذيك الجناس إمارات إمارات أستعرف نكبر نتيرني نسلي أغلاو ومنقارو فلان ذاك بار أوحيدي يكسدوين تقراولا نسموست مروين أوكوز خاطر تيمارتيون وكذا كان إلى منقار لا بعد يغالد لو أفلان نتسكن سويس أديني مستعرف نتا يسدون ولا شويه غادي يسشمني ماشي وكان يسدون تقراولا نروح غير تريتيس أوكوز ذيك لواني إلا كتضرب بلي أمذان ولتيك شمال ولا غنسني وكلا تسيني ثمونت توالينت كان ترقيت نغا هذا ذوزغي ماشي هذاك ذيك لواني عطاسي كوالان ذوزغي هذا ديلي وسيرن نتيمونت أشكو ذوك النار يغالي نوشنقو أرومي ساعة الحاجة عسكري يجاهد لكن تزران بلي فرنسا ساعة يمكن تزمات 9 4 رمضان مرضي رمضان
مشى ورسايا لا نسويس تقابلن مشى قبل سوا نظام شطحرشي سوالا ياخذ وين سويسو من ستيمونن يوكل تفا سكوكال لجدودنا مشى غاسموس تيريتي سموس نسا انه وضريسا ذا سكزال اشكو يسفهم امكيلا وقراو الصومام ذا فوز يتقراونا ماشي ما قراو الصومام نادر تا تيك جديد سويس 3 سويس راه كملن اكنا داوين تيمولود ماشي نروح السريده كنت زران يا المال نخدم مدرسه تيزين ودريس نفكا تيزين ودريس تبع فيرس ترنود فيرس تقصى نودريس امكن ديلا ودريس كي ماشي انا روح سينا كي ناداش تصدر تنزوالو نودريس سوا شو يتكفى صدار تنزواروت سوا شو بيسكران سوا شو تبدا تصدر تسنات ذا شو يترنا إذا نفكاد دقيس ياخذ صدارين نتنفليت ما تبسموس ذا شو تصدارت تنقالوت إني ذا شو يتفكا دقيس مشا بسستان والسديس دقدريس أمازراي إنروي نعطي ديالين تنصفارنت ذا شو يديسكن أي أنا رسلي غير وفريريين إذا المدن غير ودن السمار هاد زمر ما تساوم تيريريين راه تستخدم تسكلا أكني وثا ماشي ألا ما سوغاني فاكين ومنقار جستيلا كاين زمر ما أدافم دا غير تيريريين نظن يتشابين دا غاني كان أي قارن ماشي هادي صداق تزواروت نت تيلي تزوارت نوضريسيان تبذر تقاس تميالو تناف نسكارف أقراو الصومان يون قار ثكايين نمزروي نتقراولا نيجي نزاد ناس سموس مروين الأوكوز ماشي كثير اللي تناقش السنة ندبلي دي صدارتين زواروت تفا سوساستان ومنقار اش تساكن تزران تقدرين تسكزين ما نفاك تزوارت يتابع تسريد اصيل ومنقار اساستان وين فوق فرد نار غافو استقسيني ما تبان الصدار نال ديك الصدار تيس سنة تبدا استفادوا نقراو نقراو للصومال مشاكل تيس اوكوزا فين تبادوت سريدة تيليد تنفليت تبدا تتسند غافي ساستاني غافو ساستاني تزوارا يتفكا في الندم المي ذواندا يدي ضراو قراو للصومال او بدا غير اي سواشو يدينا مشاكل كثير تيسموس تصدر تنقالو تاكريتنا تاكرا يوضرسني مشا شو ديلا الدرس ثمان دقس باللي كرام سيكي غلاتن نغيم ضبران يدي سودسن اقرا الصومام اغلين دي مغرسن غاثمون الجزائر يديوسان سومنو اسادسان مشا ذو قلتليني تيسديس ذو قدريسا مزراي يوم صفار متديالين امسكار تمسكار فقط تمسكار يتسورا الماشي تمسكار مشا ناديس سمرس سمرس إزماز نعزمياز ومود أمام دفكا من ميت بدات قراولا يجي مزاد وين سموس مروين وكوزا دا زاد نصاني سواسنا سبعة سواسن فكاد غين داكي قال سيني سواسن كان تقراولا ياكين الصومام تبدا من بعد سيني سواسن كان يديروا مجموعة كي إيجيم زاد ويناس سموس مروين السديس دي سنة مروين الغوش دا 20 صور 20 ذي مدو إدي غرا وشتاكي ناد مشى فينا ماذن نواكو ذي السمر صداغين 7 نسواسن 10 نوسان مشى أيا كاين يدي الزينة بالنسبة لورا أنا نروح نسيو ضدي وكنا نفكي ونوكزول باش يضران يمكن ذوك ضريساكي ذوك ضريسا تسكزاد تمارس أمكيلا وقراو الصومام دافول يتقراولا ذيك تزوار فكات تبادوت نتقراولا 54 سيناكين تسكزاد أقراوا سريري تغاف تسري وين غافوش تسري يتفكا ذيك تزوارا غاتقرا ثلاث مسكار باللي إمضبران تقراولا للجزائر وغنغار يسوي لسان تيموننت خاص روح عند سفلا غاف ثمورث يسمر استفيال تيمصغرويين إزمزن نغمقار إزماز إنما الوكول تنفاليين تيسكزايين مشى أدنوغال سريري وكرا نعاود يوث الحواشتين كل كان مكيرين تسينيت ثلميسين نوضريس أسكزاي أمازراي قطر نوين أساقدنا
وكنا الصوضة ديالو أضريس إمسك زين أما زراين إلا كان ظفار ثلميسين إلا لكن ظفر فديه يدي ذوك ضريس أسكزاي أما زراين تسندي سال نواد فيروا المند نوكل إمين زوالا ذوك مزروي ذوك تزوالا أتصفر تفيار تيروميكين يسنت ألا تفكر ثبتوت نعم تديانت تمزوار تمثريت ألا تسكزور مين ديك تقريت تزمار تيلي أموكن يتزمار ور تيليا أنسكار ودي تبانرا ذوك ضريساكين أسكزاي وردي تسكر راينس نغيحو الفانينس أشكو إلا قال لي أخطروا لي أنا ما يليس ماشا لي دار وسان لي سوبجيكتيف وإلا قال لي مالا خاطر يتساوي كان هلال ذيك تمزلا نقدر نضرب تيدياوي أكنينا يسمرز داغيني ميا كنيفتين غير ورمير والسيد ذي يزري أب يزمر نسمرز يوكل ومنقرتي مزرعة أو كان ذي نسعى لنا بالبطريس غندغا غنودمن ويسكر أشكو وليلي أنا وردي فانا بالبطريس فين فوق فنسوسلاي كان شكون تسولاشيت أرداخل البطريس إلا داغن وسمرز نيمدياتن أو ذي مضان الحسابات نغيزم إزمزان أو منقر إزماز تغني وين إزمزيغان يبدي غواسان داغين أسمرس نتفيان تيمصغروين أسمرس نتنفاليين تيسكزايين إيه أكني تفران يدنا تمسير أو نينير تنمير تنوان أعود دعونو تمسير يدون يدوان إن شاء الله. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو. شكرا.